السلام عليكم إخواني الطلبة أخواتي الطالبات، نلتقي في فيديو جديد. دونك الهدف من هذا الفيديو طبعا هو لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 3 من ليكزامان ديال 2014. طبعا التمرين طبعا ما فيهش لي طابلو، فقط الكالكول. عندنا طبعا بزاف د المعطيات، وعندنا طبعا كالكولي لا كونسوماسيون فينال nationale, la consommation nationale, ou calculer le RNTP et les parts nationales, وطبعا علما أن طبعا PMC est égal والتمرين طبعا هو هذا. دونك عندنا l'importation 900، عندنا l'exportation 400. هادو طبعا ce sont des techniques comment calculer طبعا l'importation et l'exportation. La CAF, la FOB, la variation des stocks طبعا on doit calculer. طبعا ضوء taxe sur l'importation, عندنا consommation intermédiaire, عندنا FBCF, عندنا la production totale, وعندنا طبعا la consommation des ménages résidant dans le reste du monde. ملي كنقولوا طبعا résidant dans le reste du monde راه ديجا داخله في la consommation nationale، حيت la consommation nationale مرتبطه بلا nationalité. les ménages ديالنا le résident dans le reste du monde طبعا كندخلوا المونطون ديالهم في la consommation finale. La consommation de non-résidents ما كتدخلش طبعا في la consommation nationale، يعني خصك تنقص هاد la consommation. La consommation finale ديال les administrations publiques وديال IPC institutions publiques son but lucratif حتى هي كتدخل طبعا في la consommation finale nationale. وطبعا la consommation des ménages résidant sur le territoire marocain هي طبعا كتدخل في التوتال. دونك الحاجه الوحيده اللي كنحيدوها هما طبعا لا كونسوماسيون ديال لي نون ريزيدون، يعني اللي ما حاملينش الجنسيه المغربيه، هي اللي غادي تحيد من لا كونسوماسيون فينال. دونك اون دوا طبعا فير لا كوريكسيون دابا. دونك لا كونسوماسيون فينال شنو قلنا؟ طبعا لا كونسوماسيون فينال ما هي الا لا كونسوماسيون فينال دو ماروكان سور لو تيريتوار ايكونوميك ماروكان زائد لا كونسوماسيون فينال ديال لي ماروكان دون لو ريست دو موند. هادو جوج ديال لي مونطو كندخلوهم. لا كونسوماسيون فينال ديال لي زادمينستراسيون بوبليك، وطبعا ديال الاي بي اس بي ال l'institution publique sans but lucratif. لا كونسوماسيون فينال ديال لي نون ريزيدون اللي هي 40 ما كتدخلش في لا كونسوماسيون فينال ناسيونال، وانما كتدخل في البي اي بي لو برودوي انتيريور بروت، وهي طبعا الكونسوماسيون intérieure وليس الكونسوماسيون ناسيونال. إذا لا كونسوماسيون فينال هي لا كونسوماسيون ديال لي ميناج دون لو تيريتوار ايكونوميك ماروكان و دون لو ريست دو موند. بجوج بهم طبعا سو سون دي ماروكان اللي كنقولوا ناسيونال. وطبعا لا كونسوماسيون ديال لي دو سيكتور ادمينستراسيون بوبليك وطبعا اي بي سي بي اي بي اس بي ال. دونك دابا اون دوا كالكولي الار ان دي بي طبعا و او ام بي. صافي ركزوا معايا مزيان لان ما فيهاش طبعا بزاف ديال. دونك ديجا عطاك هاد لا بي ام سي 65. شنو هي لا بي ام سي؟ هو الجزء اللي استهلكته من الغوفوني ديسپونيبل ديالك، يعني هو الجزء اللي استهلكته من من الغوفوني ديسپونيبل ديالك، يعني شحال كونسوميتي من الغوفوني ديالك، شحال كونسوميتي من الغوفوني ديالك، هذه هي لا بي ام سي. بما ان عندك 65% وعندك لا كونسوماسيون فينال شحال استهلكتي، اذا شنو غادي نعملو؟ طبعا غنشبرو هذه ونقسموها على هذه، كتينا مباشره ار ان تي، يعني هذه ما هي الا هذه مضروبه في واحد على هذه. يعني ممكن اننا هذا المونطو هذا نطلعوه وهذا 65% نهبطوه. غنعاود لا بي ام سي هي الجزء اللي استهلكته من الغوفوني ديسپونيبل ديالك، هو عباره عن جزء من الكل، يعني عباره عن بورسونتاج عليها 65%. اذا لا بي ام سي شنو قلنا؟ كتساوي الكونسوماسيون فينا ناسيونال على ار ان دي بي. نطلع هذا هنا وهذا هنا، نجيبو هنا لان ار ان دي بي ديجا خصنا طبعا ار ان دي بي نطلعوه هنا ونجيبو لا بي ام سي هنا ديجا عندي، وكتعطينا مباشره ار ان دي بي ما هي الا 2300 كوم المونطخ هاد الكالكول.
نتمنى طبعا هادشي يكون طبعا واضح. لا كونسوماسيون فينال ناسيونال ما مرتبطاش بلا كونسوماسيون دي ميناج، مرتبطه بلا كونسوماسيون ديال لي ميناج بجوج بيهم، وديال لادمينستراسيون بوبليك ديال اي بي اس بي ال، ديال اي بي اس بي ال. ما كندخلوش لا كونسوماسيون انترميديير، ما كندخلوش لا كونسوماسيون انترميديير، لان لا كونسوماسيون انترميديير شي واحد طبعا عندنا لي ميناج، عندنا لادمينستراسيون بوبليك، عندنا لانستيتيوشن بوبليك سون بوت لوكراتيف، وما نساوش طبعا كاينه جوج ديال لي سيكتور، كاينه لو سيكتور بانكير، لي سيرفيس بانكير كتكون ديجا قليله عليها ما كندخلوهاش هنا، وطبعا لا كونسوماسيون ديال لي زونتربريز اللي كتسمى كونسوماسيون انترميديير، بما ان اسمها كونسوماسيون انترميديير يعني كتكونسومي باش تنتج، عليها ما كندخلوهاش طبعا في هاد العلاقه هادي. لا كونسوماسيون انترميديير ما كتدخلش هنا، لان هادي سي اون كونسوماسيون فينال ماشي انترميديير، يعني لي زونتربريز ما خصهمش يدخلوا في هاد العلاقه. دونك الكالكول ديال لي بار ناسيونال، حنا كنعرفوا بان الغوفوني ديسپونيبل بروت جزء منه غادي تستهلكو وجزء منه طبعا غتدخرو، لان لا كونسوماسيون فينال ناسيونال لي بار ناسيونال بروت وغوفوني ناسيونال. عقلوا دائما هنا ناسيونال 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 باش العلاقه تكون عندك صحيحه، خص الوحدات يكونوا معوضين، هذه ناسيونال هذه ناسيونال هذه ناسيونال بكل سهوله صافي. لي بار ناسيونال ايبار ناسيونال بروت ما هو الا الغوفوني ناقص الكونسوماسيون، شحال عندك نقص شحال غتستهلك، وعيطيك طبعا ليبارن اللي نورمالمون غادي يكون ليبارن او ان بي. شنو كنعملو في او ان بي؟ غالبا طبعا اذا لاحظتوا طبعا في لي طابلو داناليز كيكون هو اول طبعا ريسورس فاين في لو كونت طبعا انفستيسمون اللي هو الكونت كابيتال. نتمنى طبعا هذا التمرين يكون بسيط، يكون نال الاعجاب ديالكم. نتمنى لكم التوفيق خوتي. التمرين ها هو عاود، بزاف ديال الامور طبعا كتعطى وما كتحتاجش طبعا في الكالكول. اذا طبعا عندكم طبعا نعملوا له طبعا نعملوا له سكرين ولا شي حاجه، كنحاول ما امكن نقربوا لكم. كاينه بعض المعطيات اللي كتكتب ولا شي حاجه ما كنحتاجوهاش في التمرين، كتكون غير بياج بحال اف بي سي اف، بحال برودكسيون توتال، بحال ضغط اي تاكس امبورطاسيون، لان الاكزرسيس كيكون شويه ان بو كومبليكي بعض المرات. نتمنى لكم التوفيق خوتي، ونلتقي في فيديو جديد. نسالكم الدعاء طبعا اللي ما تفرجش طبعا لي زوتر فيديو، يمشي لي زوتر فيديو، يمشي لي بلاي ليست ديال كونتا ناسيونال ديال جي ار اش ديال اش بي او. نتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش طبعا ما تنساوناش من خالص الدعاء ديالكم، وبارطاجيو طبعا ليا لاشين باش طبعا حتى طلبه اخرين يستافدوا. الله يحفظكم والله يوفقكم.